اسكندريه عروس البحر الابيض المتوسط من شركه اورفليم. اهلا بيكم فيديو جديد معايا. اول فيديو ليا في شهر رمضان الكريم. كل سنه وانتم طيبين وكل الامه الاسلاميه في اتم صحه وحال وخير يا رب. كل الامه الاسلاميه تكون في احسن حال. يا رب كمان اي حد مسافر يرجع لاهله بقى بالسلامه، خاصه في الشهر الكريم ده وقبل كمان العيد الصغير. يلا معانا نشوف اهم عروض كتالوج ابريل على الطبيعه من الكتالوج. اول حاجه انا كان معايا اودو بارفان لاف بوشن. اودو بارفان لاف بوشن دي 50 ملي. كان نازل معايا كمان الكريم بتاع الجسم والسبراي، بس انا للاسف طبعا الناس اللي كانوا طالبينهم طبعا اخدوهم لان انا وزعت الاوردر بدري، فده اللي باقي معايا الاودو بارفان من المجموعه دي بالشوكولاته. وطبعا كلنا عارفين ان الشوكولاته دي بتدي احساس بالسعاده رهيب، فطبعا احنا كلنا محتاجينها في الفتره اللي احنا فيها دي، فكمان ريحتها حلوه جدا. كمان كان معايا اودو تواليت ديفاين. اودو تواليت ديفاين دي بالورود وخشب الصندل والفواكه، ريحتها حلوه قوي غنيه عن التعريف، طبعا معشوقينها عارفينها وانا طبعا من اول معشوقينها. دي تعتبر من برفاناتي المفضله في شركه اورفليم. كمان كان معايا اودو بارفان مس جورداني. دي حلوه جدا برضو بالزهور والفواكه وخشب الصندل. اي برفان داخل فيه خشب الصندل يعني بجد تبقى ريحته حلوه جدا ودرجه ثباته عاليه قوي. دي كانت احلى البرفانات اللي نازله معايا الشهر ده. كمان يا جماعه كان معايا ماسكات للبشره. طبعا احنا كلنا لازم يكون لينا روتين للعناية ببشرتنا، طبعا عشان انتي تبقى بشرتك صافية وتحافظي على نضارتها، فلازم يبقى ليكي روتين يومي او روتين اسبوعي لبشرتك. فانا معايا الماسكات دي حلوة قوي. الماسك بيكفي مرة او مرتين حسب استخدامك. الماسكات دي حلوة قوي. انا معايا ثلاث انواع، عندي بالطامي وبالخيار وبالشوفان. بالشوفان للبشرة الجافة، عندي كمان بالخيار للبشرة المختلطة، عندي بالطامي للبشرة الدهنية. الماسك ده انت بتنضفي بشرتك عادي جدا بالغسول اللي انت متعودة بتنضفي بيه بشرتك، وبعدين بتحطي الماسك ده وبتتجنبي منطقة العين ومنطقة الفم وبتحطيه لمدة 10 دقايق، وبعدين بتبتدي تشطفي بشرتك. طبعا هتحسي بفرق ان بشرتك ناعمة، بشرتك مشدودة، هتحسي بجد بفرق الماسك عليها. انا معايا ماسك الطامي انا كنت مستخدماه. تعالوا نشوف كده هو ملمسه على الطبيعة كده عامل ازاي. هو بيبقى شكله كده على البشرة وهو مفروض بيفضل على البشرة لمدة 10 دقايق، وبعدين بتبتدي تشطفيه، وبجد بتحسي بالفرق من اول استخدام من اول مرة. كمان كان معايا كمان قلم كحل كجل. ده حلو قوي. ده قلم بيدي تحديد لعينيكي حلو قوي زي الايلاينر كده، سهل الاستخدام. في منه 3 درجات، اسود وبني ولون على رصاصي. درجة ثباته عالية جدا. انتي بتقدري تتحكمي في سمك القلم ان انتي بترسمي خط ايلاينر فوق العين. ممكن تعمليه خط تقيل يبقى سموكي كده زي العين العربية اللي بتبقى متكحلة كحل كده، بيبقى شكلها حلو قوي. وممكن تعمليه خط رفيع زي ما انتي حابة. انا معايا القلم ده على الطبيعة هوريهولكم وهوريكم كيفية استخدامه. بصوا القلم شيك قوي وجميل قوي يعني. كمان بصوا سهل الاستخدام. عايزه اوريكم درجه السواد بتاعته اهو. طبعا انا عملت خط تقيل، ينفع تعملوا خط رفيع زي ما انتوا عايزين. بيدي العيون شكل حلو قوي، كحل كده، كحل عربي اصيل. طيب انا معايا كمان اي شادو للحواجب. ده حلو قوي، بيدي حواجبك شكل طبيعي وبيديها كده لوك طبيعي، مش بيبان ان انتي رسمه حواجبك يعني رسمه جامده قوي، لا بيبقى شكله طبيعي جدا. انتي بتستخدمي الفرشه وبتملي الشعيرات اللي شعيرات الحاجب كده بالراحه خالص لحد ما بتمليها.
بيبقى معاها كمان شمع. بعد ما بتمزجي لون او لونين مع بعض بتبدأي تثبتيها بالشمع عشان يثبت معاكي اكتر وقت ممكن. تعالوا نشوف مع بعض الاي شادو على الطبيعة. اي شادو الحواجب طبعا. ادي العلبة او ادي الباليتا اهو. انا عندي اللون الغامق واللون الفاتح، ممكن احط الغامق لوحده، ممكن احط الفاتح لوحده، ممكن اعمل ميكس بين الاتنين امزجهم مع بعض. بعد ما بحط اللون ده او اللون ده او الاتنين مع بعض ببتدي اثبت شمع الحواجب. شمع الحواجب ايوه، عشان يثبت الرسمة على الحاجب. عندي كمان الناحية التانية الفرش اللي اقدر استخدمها. اظن يعني باليتا شيك قوي وسهلة الاستخدام وبتقعد معاكم فترة طويلة. كمان كان معايا ماسكارا من مكثفة ومطولة للرموش اكس اكس لارج من وندر لاش من زوان. حلوة جدا على الطبيعة، سهلة في الاستخدام جدا. كل اللي اخدوها مني محدش اشتكى منها. ما بتهببش، بتدي كثافة وطول للرموش طبيعي وبيبقى شكلها حلو قوي. تعالوا نشوف مع بعض الماسكارا من جوه. بصوا شعيرات فيها ميلة ازاي عشان تدي كثافة للرموش وطول. ياريت تكون باينة، ودرجة سوادها حلوة جدا في العينين. كمان كان معايا التنت اللي مجنن البنات، حلو جدا. ده يعتبر زي ليب جلوس على الشفايف، وينفع استخدمه كمان زي بلاشر على الخدود. ده من زيت ده يعتبر مكون من زيت الزور الطبيعي وفيتامين اي، فطبعا بيغذي الشفايف وبيدي لوك طبيعي وشكله حلو جدا ودرجة ثباته حلوة جدا. لما بتبقي حطاه فعلا بيدي لوك طبيعي كده. يعني لو انت مش عايزة تحطي ميك اب، انت ممكن تحطي الكريم الواقي لأشعة الشمس قبل ما تنزلي عادي، وتحطي منه نقطة على الشفايف ونقطة بسيطة جدا على الخدود، لانه درجته بتدي روز كده طبيعي، بس ما تقليش منه لان بتبقى درجة ثابتة جدا وروز كده باينة، فبتضيع بهتان الوجه اللي انت بتبقي قايمة بيه من النوم. وبيدي كده نضارة للبشرة وكأن بشرتك كده انت طبيعية، بشرتك كده وخدودك حمراء والشفايف كمان لونها احمر او روز. انا حطيت منه درجة على ايدي اهو، حطيت نقطة. هنشوف بعد شوية هتلون ازاي، هتديكي لون روز حلو قوي. هسيبها مش همسحها، هوريها لكم كمان شوية. كمان كان معايا البلاشر بتاع اون كولر، هو نازل درجتين. البلاشر او موارد الخدود نازل درجتين، انا معايا الدرجة الفاتحة اهو. عايزه اقول لكم ان هو بيقعد وقت طويل جدا معاكم، ما تقولوش ان هو صغير، لا فعلا بيقعد وقت طويل. كمان كان معايا كريم سوفت كير. الكريم ده حلو قوي للايد والاظافر، بيدي نعومه وترطيب للايد كويسه قوي. طبعا احنا كلنا في فتره بنعاني فيها من جفاف الايدين نظرا لاستخدام الكلور والكحول، فطبعا الكريم ده حلو قوي. وكمان حلو جدا للاظافر، لانه الاظافر المتقصفه بيعيد ان هي بتنمو بشكل صحي. وانا طبعا من الناس اللي بتعاني من تقصف الاظافر، فالكريم ده فعلا خلى ايدي واظافر ايدي تنمو بشكل طبيعي وبشكل صحي، ويرجع النعومة لايدي، ونسبة ترطيبه عالية جدا، وحجمه كمان كويس جدا. تعالوا نشوف، هو 100 ملي. تعالوا نشوف ده ملمسه. ده ملمسه اهو. عايزه اقول لكم كمان ان هو سريع الامتصاص جدا وحلو جدا وريحته حلوه قوي. كمان يا بنات عايزه اوريكم التنت، ما مسحتوش، قلت لكم هنشوفوه بعد شويه. بصوا لونه حلو جدا، طبعا حلو جدا للخدود وللشفايف.
كمان يا بنات كان معايا من مجموعة لاف ناتشورال، كان معايا صابونة. الصابونة دي حلوة جدا بالليمون والفراولة، ينفع للاستحمام وينفع تغسلي بيها ايديكي، وبتدي نعومة حلوة جدا للبشرة وللجسم، وريحتها حلوة جدا وشكلها لذيذ قوي من غير الغلاف. كمان كان معايا روجات اون كولر. طبعا روجات اون كولر غنية عن التعريف، كانت نازلة خصم 50%. دي درجاتها، عايزه اقول لكم ان نسبه ثباتها من 6 ل 8 ساعات عن تجربه، وانا معايا بعض الدرجات. دي درجه على فوشيا حلوه قوي، ودي كمان يا بنات درجه على بيج، ودي كمان درجه على فوشيا. درجه من درجات الروز، او درجه يعني ما بين الروز والفوشيا، درجته لذيذه قوي. دي كانت روجات اون كولر. كمان كان معايا من مجموعات بيور سكين. ده طبعا المجموعات دي حلوه جدا للبشره. طبعا زي ما قلنا لازم يكون لينا روتين للعنايه ببشرتنا، سواء روتين يومي او روتين اسبوعي. انا عندي بيور سكين ده ماسك. بعد ما بتغسلي بشرتك بالغسول المخصص بيها، بتعملي الماسك ده مرة او مرتين في الاسبوع لمدة 5 دقايق. ده بيقضي على الرؤوس السوداء او الرؤوس البيضاء. طبعا احنا داخلين على فترة الصيف، وكل الناس طبعا اللي بشرتها فيها رؤوس سودا مع العرق بقى والصيف، فبتبان الرؤوس السودا. فطبعا الماسك ده حلو قوي، هيقضي على الرؤوس السودا بعد الاستخدام فترة معينة. فانصحكم باستخدامه عشان تكون بشرتكم صافية في فصل الصيف ان شاء الله باذن الله. كمان يا بنات كان معايا من مجموعات لاف ناتشورال. المجموعة دي حلوة جدا. دي مجموعة على قد الايد زي ما بيقولوا. طبعا احنا عندنا مجموعات كتير للعناية بالبشرة في شركة اورفليم، مجموعات نوفيجي ومجموعات اوبتيمالز. المجموعة دي مكونة من كريم نهار وكريم عين وكريم ليل. انا كان عندي العرض ان انا لو اشتريت كريم نهار هحصل على كريم الليل وكريم العين مجانا. طبعا احنا كلنا بنعاني من علامات في تقدم العمر، فبيظهر لنا علامات تقدم في البشرة. طبعا فوق سن ال 25 في علامات طبعا بتظهر هنا، خطوط رفيعة هنا هنا. فالمجموعة دي حلوة قوي، مضادة لعلامات التقدم في العمر. المجموعة دي مكونة من كريم النهار وكريم الليل وكريم العين. اول حاجة هبتدي باستخدام كريم النهار الصبح، هتوزعيه على بشرتك عادي جدا مع تجنب منطقة العين ومنطقة الفم. وبعدين هتحطي عايزه كمان اقول لكم ان كريم النهار ده بعمل حمايه 10 من الشمس. وبعدين هتحطي كريم العين، هتوزعيه كده على العظمه الخارجيه للعين. وبعدين هتحطي الميك اب بتاعك، او هتنزلي عادي او هتقضي يومك عادي. بالليل بعد ما تغسلي بشرتك بالغسول اللي انتي متعوده عليه، هتبداي تستخدمي كريم الليل. كريم الليل برضو توزيعه زي كريم النهار، هتوزعيه على كل البشره ما عدا منطقه العين ومنطقه الفم. وكمان هتحطي كريم العين على المحيط العين من بره. المجموعه دي حلوه قوي، بتحافظ على نضاره البشره. وكريم العين ده بيقلل الخطوط الرفيعه اللي بتظهر تحت العين، وبيقلل كمان من مظهر الاجهاد. عايزه اقول لكم ان دي كانت اهم عروض كتالوج شهر ابريل، شهر الربيع من شركه اورفليم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك شير سبسكرايب وتفعيل علامه الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتي. وعايزه كمان اقول لكم لو عجبكم المنتجات وحابين تطلبوا اي منتج من المنتجات وحابين انه يوصلكم بسعر العضويه لحد باب البيت بدون مصاريف شحن، كلموني. لو عايزين تشتركوا معايا في شركه اورفليم وتستفادوا بالعروض والخصومات اللي بتطلع لنا في الكتالوجات غير خصم الكتالوج 23%، في انتظار مكالماتكم. هسيب لكم لينك تسجيل العضويه ولينك جروب الواتساب ولينك كمان جروب الفيسبوك. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد من شركه اورفليم ومنتجات جميله. في انتظاركم ان شاء الله. طبعا الكتالوج الجاي هيكون طبعا فيه عروض عشان رمضان وعشان العيد الصغير ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، وما تنسيش كوني اجمل مع اورفليم. باي باي.